الأسرة في خطر. غير خلينا قال الناس اللي عندهم 65 سنة وما عندهمش التغطية الاجتماعية غنعطيهم 1000 درهم. جاب لي السي دريس الازمي هذا الخبر وجاب لي الحساب، قال لي السي عبد الله ها انت شنو جبت 65 سنة اللي ما عندهمش التغطية الاجتماعية غنعطيهم 1000 درهم للشهر، وجايب الرقم ديالهم. ولا ضربتي 65 لا ضربتي 1000 درهم الرقم ديال الناس اللي عندهم 65 ما عندهمش التغطية الاجتماعية كتلقى 22 مليار ديال الدرهم في العام. قلت لي السي عزيز الا عطيتي لهاد الناس هاد 22 مليار ديال الدرهم انا غادي نخرج من السياسة. ما عطيتيهمش. جا ملي عطاه 10000 ريال، بالمناسبة سيدنا قال له تعطي 10000 ريال على الاقل، هو دار 10000 ريال والسلام. راح يدوى الناس. بلاتي تسمع. جا وقال تمايا في ديك 10000 ريال للعائلات التي تعول اشخاصا مسنين. هذا دابا اش كيدير مع المغاربة؟ كيدوخ عليهم. هذا هو الدمشقي. قلتي غتعطيهم هما 1000 درهم وجيتي كتقول راه عطيت للعائلات ديالهم 10000 ريال. 10000 ريال كتقدم مع راجل كبير ولا مرأة كبيرة، خصوصا الا كان خاصها رعاية خاصة، خاصها الاشياء اللي بعض المرات اللي ولاو كيحتاجوها الناس الكبار الى اخره. بلا ما ندخل معكم في التفاصيل، كل واحد كيعرف الناس الكبار شنو كيحتاجوا. اجي عند الناس وقول لهم المغاربة انا وعدتكم غنعطيكم 22 مليار درهم وما جابش الله، ما عنديش كيفاش ندير نعطيها لكم. دابا بغيتيوني نبقى معاكم رئيس ديال الحكومة مبارك مسعود، ما بغيتيونيش نمشي بحالي ترتاحوا ونرتاح. لا، كتجي وتبقى تدخل وتخرج، الناس ما كيتيقوش فيك. درتي التغطية الاجتماعية ما عندنا التغطية الصحية للمغاربة كلهم رغم الملاحظات اللي عندنا عليها، ولكن ما تتفهمش انت واحد القضية. الدولة ملي كتعطي شي حاجة ما يمكنش واحد اخر يجي يحيدها. الدولة السي عايز شي مرات كيقول ما عندهمش باش يعالجوهم، ولا ما عندهمش سكانير، ولا ما عندهمش ديالهم، كيمشي هو كيدبر على راسو. 18 مليون حتى هما حيدتيهم وقلتي غندخلهم في السجل الاجتماعي. غنعاود نسولهم واش عندك تليفون، واش عندك parabole، واش عندك. كاين شي واحد اليوم في المغرب ما عندوش تليفون؟ بحال قلتي نمشي انت قلتي لي من الله يسلمك. لا الرشاد ما طالع والو، التليفون اللي طالع والمغاربة كلهم دايرين التليفون. ما يمكنش حنا نسولوهم هذا السؤال. هذاك الانسان الفقير راه يمكن هو اللي محتاج التليفون بعدا، غير كيتلف فيه الوقت شوية وتيخبي فيه ذاك الماء الحرمان اللي عنده. جيت انت تبدا تتسول، انت جبتي 9.20 دوز.